صباح الخير عليكم اخواني اخواتي، تحياتي لكم كبيرة من هذا الصباح. فين كاينين داخل الوطن وخارج الوطن، خوتي وخواتاتي كنشكروكم على المتابعة ديالكم وعلى الجيمات ديالكم وعلى ال like ديالكم، وتحية لكم من القلب حتى القلب. ورحنا كنبغوكم وانتم كتبغونا، وتحية لكم كبيرة. وشاف شي فيديو partager، الله يرحم لكم الوالدين، ولكن تابعوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر. حنا غنستولوا الزوشه على هذا القمح تبارك الله ما شاء الله. شنو هو كدير ليه وكيفاش غتصايبو وكيفاش غادي فهمتوا. وتحية لكم وكنشكروكم من هذا المنبر. صباح الخير عليك الزوشه. صباح النور، كي صبحتي؟ الحمد لله، الله يلي الحمد لله. اشنو موجده لينا اليوم في هذا الصباح، هذا النهار اللي غيدوز؟ اشنو موجده لينا؟ السلام عليكم خوتي خواتاتي بناتي ولادي، تحية لكم داخل الوطن خارج الوطن. كما شفتوا انا راه نط جمعت الدنيا. ثم الجوشه راه مصبنا، عمرتي مشات الطباق مريقله. عمرتي اتاي؟ عامر اتاي عامر، يلاه سير القهوة زيدي. ايوا جمعت الدنيا، غادي ان شاء الله باغا نرد غدا ندير كسكسو. بغيت نصير شوية ديال القمح. اش باغا دير لنا اليوم الطعام؟ ان شاء الله غندير واحد ديال الكسكسو. ايوا الله يسهل على الجميع والله يعاون الجميع. وقولي لنا الزوجة. القمح راه غسلتو وكرمتو وتبارك الله. عرفتو شحال عندو من عام هاد القمح؟ شي 6 سنين ولا 4 هادي ما بقينا هزينا حتى مقبان. شي 4 سنين. عندو 4 سنين تبارك الله. اخر كثر 5 سنين. 5 اخر طحنا هي هادي 5 سنين. ها شو تبارك الله. دايرينو لا في المطمور لا والو، حق الله. انا في الخيش. وقولي لنا الزوجة. دابا القمح ملي كتغسليه خاصو يكرم. كرموها في الظل. كتكرميه في الظل. هذا باش ما يجيش كحل. نعم العيالات هاد الطريقة ديال القمح اللي كدير ليه الزوشه، كتشدو كيكون في الخيش ولا كيكون في المطمور، كنجبدو من المطمور. الا كان في المطمور كنغسلوه، حيت كنكونوا مديرين ليه الفانيده، كيتغسل بالماء 2 مرات وكيكرم في الظل. بعد ما كيكرم كيتحط بحال ما هو كيكرم، كتصيرو ثاني بحال ما هو، كتنقيه، حيد منه داك الربيع ديالو ودوك العويدات وداك الشيء اللي كاين الوسخ ديالو. عاد غنهزو نديو للطاحونه ان شاء الله. اما كنغربلوه في الطاحونه، اما كتجيبو حتى للدار ونغربلوه. كل واحد كيفاش كيدير، فهمت؟ هذا هو القمح. والدراري القمح هذه سميتها كاريوكا، هذه سميتها كاريوكا. واحسن قمح في الماكلة الدراري والعيالات، احسن قمح في الماكلة في الخبز وهو كريم. يا ربي مرزاق، قلت لكم انا كريم، سامحوا لي عفوا، مرزاق. حنا ما بقينا لاقين لا كريم لا مرزاق. المهم حنا بغينا غير نقولوا لهم اش واقع في هادشي ديال جامع القمح. انا نتخيره دركا ولينا ما صايبينوش. القمح اللي مزيان في الماكلة ديالو اللي كيكون فيه الدقيق ويكون فيه النشا هو مرزاق. حيت جميع القماح السمية ديال القماح جربناهم، جربنا كاريوكا، جربنا بندير، وجربنا كناكيس، جربنا كريم، جربنا مرزاق، لا مرزاق هو، جربنا بروسبيرو، جربنا كلهم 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 القماح جربناهم، الا اللهم بارك هذاك سميتو هذا مرزاق اللي واعر في الماء. وكنشكركم على المتابعة وال like ديالكم، وتحية لكم، وتابعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر. انا غادي نمشي نرقد نفطر، غنفطر ان شاء الله. واحد مشارك تابعوا معنا الفيديو، وتحية لكم كبيرة. معنا اليوم في هذا الصباح، تحياتي لكم كبيرة من هذا المنبر. نهار الدراري كان 7 ايام مغمضين، ما عرفتش غندير ليه. ها شنو هو؟ اش غتحط لينا دابا؟ الزيت هادي حطيتي؟ ما حطيتوش الزيت. هذا هو الفطور ديالنا، تشاركوا معنا. بسم الله. زويته بلديه. بسم الله بسم الله. ايوا نقولوا بسم الله، نقولوا بسم الله، نقولوا بسم الله. هذا هو الفطور ديالنا الدراري، لما نفيقوا مع الصباح نفطروا بسم الله. وتحية للناس الزوينين اللي كيحبوا ال couple واحد واحد، كيحبوا شعيب ومرتو اللي هي الزوجة. بسم الله. هذا راه كيبون تحطها تزيده. لا علاقة يا الزيت، الخبز فيه الزيت شلة. هو بيني وبينك. هو حنا ما خاصناش ناكلو الزيت بآتي، ناكلو الزيت بوحدو ولا ناكلو العسل بوحدو. مازال الزبدة اللي كدوز بآتي، فهمت؟ اما هذا ما كيدوزش بآتي. لا حنا بلدين، زبدة بلديه. كيفاش بلدين؟ ماما ماني كنت الزيت انايا، لكن عجبني. الله الخوت، نعاود لكم واحد الحلمة البارح، راقد خيرا وسلاما. الصراحة يا ربي تسمح لي ما كنرقدوش بكري، داك النعاس بكري راه déjà نعس مع 10 مع 12 ما نعس بكري، ما نعس 1:30. بقيتي فايق الجوج بغيتي تبقى فايق. المهم والله العظيم الخوت كنحلم خيرا وسلاما، كنشوف راسي ما مغطيش. راك عريانه من الذنوب. اي والله تحلتها ما باين. والله كنشوف راسي ما مغطي. اي واحد حلمتي به عريان في المنام، عريان من الذنوب. واه واه واه. نتوما كتبوا لي ال commentaire، الله يرحم لكم الوالدين. الزوجة هي فسرت لي الحلمة بلا ما نكملها، بلا ما بقيت نكملها. صافي نكمل لكم، ما بقيتش غنكمل. كمل وصافي فسرتها. الله العظيم والله شاهد علي لما اقول حقه. حلمتي براسك عريان، عريان من الذنوب. حلمتي براسك كتبكي في المنام، غتفرح. بكيتي. لا حلمتي براسك كتبكي الزبيده مع الزيت في العرس، واعرة الله يستر. العرس وتشطح، حلمتي براسك كتشطح، واعرة. ايوا بركة كتاكل في الزيت زكا زكا زكا، خلينا الزبيده. عرفتي لما طيرتها بالزربه. بارك قلنا لك عريان من الذنوب وتتبت. صافي حالت لك شوية زكا. صراحة جات واعر ضغمات، والله الا ضغمات واعر. انا عندكم شنو غير ماشي نقول لك تمشي ما كيديروا الناس بحال ما هكا. ها بارك خلينا ناكلو شوية. غنمشي يمكن الجوع. عوي عوي ها ما بغاش تعطيني الزبدة بحال هادي الحيوان. انا جبت زبدة رومية ما واش كاع ما ناكلش الزيت انايا. الزبدة حيت بارك انا شبعت. شوف الحرامات خواتي نقولك خواتي الزيت راه من الزبدة. هاد الريات هاد البيجامه شريتها من الحسين، من الحسين بالعشق. ب 2400، ولكن ما صدقتش الزبد. ما عمركم تثيقوا، حلف ليا وقال لي ما تطلعش وادي. شوف دابا ما نبقاش نلبس راني، شوف ولا لبستها ما نتحزمش عليها، وانا عزيز عليا نتحزم. الزبد عمركم ما تيقوا بداك اللي كيبقى يحلب بزاف. واش تيقوا؟ وكنشكركم على المتابعة ديالكم، لا like ديالكم، لا ال support ديالكم، تابعوا معنا كتسكتوا. السلام عليكم انتم الخوت، كيما شفتوا كيما دوزنا واحد النهار زوين انا والزوجة. فاقت صيرت الزراع، شطبت المراح، المسائل ديالها كلشي دارتهم، فطرنا. من بعد الفطور دارت الغدا، غتشاركوا معنا الغدا. راه نسيت ما صورتش لكم من البداية ديال الغدا كيفاش نجرت الخضرة وكيفاش، المهم راكم عارفين نتوما داكشي. من بعد ضربنا بواحد التدويشه ان شاء الله، غسلنا العظيمات ديالنا، مشينا للجامع. الله ينقيكم من الذنوب، الله ينقي اي واحد من المرض ان شاء الله، والله يسهل عليكم. وتابعوا معنا الفيديو حتى الاخر. انا غنمشي عند الزوجة، انا غادي عند الزوجة الكشينه الخوت. الزرع فين باقي شي راه ما كملاتوش حتى العشية غتكملو. شو الزوجة يا بنيتي، الزوجة يا بنيتي. السلام عليكم. السلام. باقي ما سقيتيش الزوجة؟ قبل ما غنسقي وانت ما كاينش. عمتي ما قال، عمتي شكا ما جات؟ ما جاتش. انا غنمشي نشوف عمتي وغادي نجي ان شاء الله، نشوف واش غادي تجي. صافي انا غنسقي، جات قد ما جات راه غنسقي ليه. ايوا صافي يلا. ملي تم غادي دير هادو ندق عليها. ها انتم الزوجة هي. بسم الله.